نيشان الخطوبة اليوم جابوا. هذا الريموت بميزه، دوس لنا حرف الطاء. احسن شيء خل اسوي دوس حرف الشين. بس ادوس هاي وقاف قفاصة قفاص. هسه نرجع للدرس. ترى ما اشوف. ودوس لك حرف الباء. اليكس. حنونه من الحجي دوس لحرف الفاء. زين هاي الفحصة عمو شنو؟ هاي يسموها رصعه، حتى البنية الحلوة شو يقولون؟ عندها رصعه. دقيت، اشتغل اشتغل. راسا اجي على الريموت ودوس الواو. وعد مني وعد. لك راح من شوق بنسبك. وين حرف الطاء؟ حرف الطاء. طاح حظي اذا لفيكم بعد. اللي قلبي. وينه؟